السلام عليكم طلاب، نكمل وياكم محاضرة الميكانيكال فنتيليتر. وصلنا إلى الهاي فريكونسي جيت فنتيليتر. This ventilator reduces the extent of the side effect of conventional intermittent positive pressure ventilation. هذا الفنتيليتر اللي هو هاي فريكونسي جيت فنتيليتر راح يقلل من السايد افكت اللي هي الآثار الجانبية المتعلقة بالconventional intermittent positive pressure ventilation. سموه conventional يعني تقليدي حتى يميزونه عن هذا النوع اللي هو high frequency jet ventilator. الشيء اللي يميز الهاي frequency jet ventilator هو it generate low tidal volume at high frequency. يعني هذا الجهاز يوصل tidal volume قليل للمريض وبفريكونسي عالي. فريكونسي هنا يعني معناتها الريسبيراتوري ريت. يعني مرات تشوف بشاشة الفنتيليتر مختصر اسمه فريك، يعني فريكونسي اللي هو نفس الريسبيراتوري ريت، عدد مرات التنفس. تمام. بالتالي الفائدة من هذا الشيء شنو؟ leading to lower peak airway pressure. راح يقلل البيك airway pressure، وهي جدا مهمة. تمام، هاي الفائدة الأساسية من اللو تايدل فوليوم وهاي فريكونسي، هو تقليل البيك airway pressure. لأن أكو حالات أحتاج أنا بيها أقلل البيك airway pressure. قد تكون المريض بري ماتشور، يعني طفل اللنج مالته رقيقة، يعني ما تتحمل ضغط عالي. مثلا المريض صار عنده إصابة بالرئة، لانج انجري، ما يتحمل ضغط عالي على الرئة. تمام، فلازم أقلل البيك ايروي بريشر، فهذا الفنتيليتر راح يناسب هذا البيشنت. High frequency jet ventilation is better tolerated by alert patients than conventional intermittent positive pressure ventilation. يعني المريض إذا كان مستيقظ، المريض إذا كان منتبه، وهذا المريض أنا موصله بالهاي فريكونسي جيت فنتيليتر، هذا الشيء راح يكون better tolerated. يعني المريض يقدر يتحمله بشكل أفضل مقارنة بالconventional intermittent positive pressure ventilation. ليش؟ السبب إنه هذا الجهاز يدفع تايدل فوليوم قليل للمريض، تمام، ولور بيك ايروي بريشر. اللو تايدل فوليوم راح يقلل من حركة التشيست، يعني حركة ربما تكون هاي حركة التشيست غير مريحة بالنسبة للبيشنت. في حال الكونفنشنال، مثلا الكونفنشنال ينطي 500 تايدل فوليوم، هاي حركة التشيست ب 500 تايدل فوليوم تكون غير مريحة بالنسبة للبيشنت، uncomfortable chest extrusion. تمام. بعد الجهاز هذا راح يقلل البيك ايروي بريشر، يعني الضغط على الممرات التنفسية للبيشنت راح تكون قليلة، فالمريض ما يحس انه اكو ضغط عالي عليه. تمام، لذلك يكون better tolerated. واضح؟ It is frequently used in anesthesia for ear, nose and throat surgery، اللي هي عمليات ال ENT surgery، عمليات الأنف والأذن والحنجرة. مثلا اكو عملية بالتونسلز اللي هي اللوزتين، إذا صار بها تونسلايتس يعني التهاب، العملية يسموها تونسيلكتومي. تمام. اكو عمليات مثلا باللارينكس اللي هي الحنجرة. الجراح يستخدم الهاي فريكونسي جيت فنتيليتر لأن هو يستخدم تيوب كلش ضيق. تمام، يعني القطر مالته ضيق يكون. واضح؟ حتى شنو تكون better visibility، يعني رؤية حتى يشوفوا براحته. تمام، لأن العملية دقيقة، مثل عملية المايكرو لارنجيال اللي هي عمليات الحنجرة اللي تكون دقيقة. الجراح يحتاج يشوف رؤية أفضل، فش يستخدم هاي فريكونسي جيت فنتيليتر لأن التيوب مالته القطر مالته ضيق وصغير يكون، ويعطي better visibility. تمام. بعد عندي ممكن يستخدمونه، قلنا للأطفال، تمام، أو الحالات اللي تكون يعني البيشنت يكون لانج انجري. هاي للفائدة للمعلومة، هي ما مذكورة بس للمعلومة. تمام. الميكانيزم اوف اكشن، آلية عمل هذا الجهاز. أول شيء frequencies of 20 to 500، يعني من 20 إلى 500 cycles per minute. يعني تخيل هذا الجهاز يوصل respiratory rate للبيشنت برينج، يعني من 20 إلى 500 cycles per minute، يعني 20 إلى 500 نفس بالدقيقة. تمام. كان بي selected، يعني أقدر أني أعدل عليه، أقدر أختار عند رينج من 20 إلى 500، أني أختار بينات. with minute volume
ranging from 5 إلى 60 لتر بير minute. يعني حجم الهواء اللي يدخل للبيشنت بالدقيقة الواحدة من 5 إلى 60 لتر بالدقيقة. تمام. A typical starting frequency is 100 cycles per minute. يعني يقول لك احنا نبدي بريسبيراتوري ريت او فريكونسي ب 100 cycles per minute، اللي هو يكون التيبيكال، يعني يكون النموذجي الاعتيادي او الستاندرد. تمام. نبدي بشقد ب 100 cycles per minute. نقطة ثانية، it is a time cycled ventilator. time cycled معناته يعتمد على الانسبيراتوري تايم بالتحويل من الشهيق إلى الزفير. delivering gas in small jet pulsations. احنا قلنا tidal volume اللي يوصله للبيشنت يكون قليل small. تمام. فالحركة شو تكون jet pulsations. jet معناته شلون النفخة، نفخة وتكون pulsation، يعني مو بشكل مستمر، لا pulse شلون النبضة. تمام. يعني ينفخ ويوقف ينفخ ويوقف بهالسرعة. The inspiratory time is adjustable from 20% to 50% of the cycle. هنا الانسبيراتوري تايم يحددونه بالنسبة المئوية. تمام. ليش؟ لأن يعني تخيل 100 سايكل بير مينت، يعني 100 نفس بالدقيقة، يعني ايش قد سريع هذا. فالانسبيراتوري تايم يعني ايش قد يكون جزء من الثانية، يعني وقت الشهيق ايش قد راح يكون جزء من الثانية. لذلك حددوه بمن بالنسبة المئوية، قالوا 20% إلى 50% of the cycle. واضح؟ أنا أقدر أحدد أخليه ممكن 20% الانسبيراتوري تايم، أخليه مثلا 30% 40% من يعني السايكل كلها، لأن السايكل هي عبارة عن شهيق وزفير، inspiration و expiration. تمام. لما أقول أنا إنه inspiratory time يمثل 20 أو 30%، مثلا 30% من السايكل، معناتها 30% للإنسبيريشن والمتبقي شقد 70% للإكسبيريشن. تمام. The fresh gas leaving the narrow injector at a very high velocity causes entrainment of gas. The amount of entrained gas is uncertain, making measurement of tidal volume and FiO2 difficult. هاي نقطة شنو معناتها؟ احنا ايش قلنا؟ مو هذا التيوب يكون نارو، يعني تيوب ضيق. تمام. فايش قايل لي هنا؟ The fresh gas flow leaving the narrow injector راح يخرج ب very high velocity. مثلا هاي الصورة، مثلا هاي الصورة طلع. هسه هذا شنو؟ مثلا هذا التيوب اللي يكون القطر مالته ضيق، تمام، يعني صغير. هنا هذا الفريش غاز فلو، شوف شلون يطلع بهاي فيلوسيتي، يعني بسرعة عالية. تمام. هنا يطلع بسرعة عالية. فايش قايل لي هنا؟ هذا السرعة العالية راح تولد ضغط سالب هنا بهاي المنطقة المحيطة. هاي الضغط السالب راح يخلي هواء الغرفة ينسحب، تمام، ويجي يندفع ويا هذا الغاز، يسمونه جت بلس غاز. تمام. تتذكرون قانون برنولي اللي هو عنده حركة الغاز يعني انبوب ضيق بسرعة عالية، راح يولد ضغط سالب حول هذا التيوب. تمام. وهذا الضغط السالب راح يحرك يعني الغاز من مناطق الضغط العالي إلى مناطق الضغط الواطئ. تمام. فما دام صار هنا ضغط سالب، هنا ضغط سالب، وبالهواء الجوي شيكون ضغط موجب، فراح يتحرك من الضغط العالي إلى الضغط الواطئ. وهذا الشيء، هذا الجت بلس الغاز راح يدفع وياه هواء الغرفة ويوصله كله للبيشنت. تمام. لذلك سمى الهواء الغرفة اللي يدخل سموه entrained gas، entrainment gas. فهسه نرجع نكمل. قلنا the fresh gas leaving the narrow injector، تمام، at a very high velocity، يعني بسرعة عالية جدا، والتيوب قلنا شيكون ضيق. ايش راح يسبب entrainment of gas؟ يعني ان هواء الغرفة راح ينسحب بفعل الضغط السالب. تمام. حسب قانون برنولي اللي هو فنتوري إفكت، إذا تتذكرونه بالمحاضرة الثانية، الجزء الثاني من المحاضرة الميكانيكال فنتيليتر. تمام.
The amount of entrained gas is uncertain. يعني يقول لك الانتريند غاز يقصد به هي هواء الغرفة اللي دخل بفعل الضغط السالب. كمية هذا الكمية مال الانتريند غاز تكون uncertain يعني غير محددة. بالتالي measurement of tidal volume under fire too difficult. يعني بالتالي قياس التايدال فوليوم اللي يروح للبيشنت وتركيز الأكسجين يكون من الصعب. ليش؟ لأن أنا ما أعرف إيش قد كمية الهواء الغرفة اللي دخلت بفعل الضغط السالب. تمام. النقطة الرابعة تقول the jet and entrained gases impact into the much larger volume of relatively immobile gases in the airway, causing them to move forward. The jet and the entrained gas. الجت غاز عرفنا شنو هو؟ اللي هو هذا باللون الأزرق. هذا هو الجت غاز. هذا حركة مالته كلش سريعة. تمام؟ ليش؟ لأن التيوب ضيق. هو قال إذا برنولي قال إذا صار نقصان بالدياميتر مال التيوب، تمام، فإن حركة الغاز أو السائل راح تكون كلش عالية. تمام؟ وهاي الحركة العالية الهاي فيلوسيتي راح تولد ضغط سالب على الجوانب، وهذا الضغط السالب راح يسحب الضغط العالي. تمام؟ لأن انتقال الغازات من الضغط العالي إلى الضغط الواطئ. زين. الجت غاز اللي هو هذا باللون الأزرق. الانتريند غاز اللي هو هواء الغرفة. تمام. بعد أكو نوع غاز يسمونه immobile غاز. immobile غاز اللي هو شنو؟ الغازات الساكنة اللي موجودة بالقصبة الهوائية وما تتحرك. هاي همين راح تندفع وتروح للبيشنت. تمام. فصار عندي جت غاز، انتريند غاز اللي هو هواء الغرفة. ايش قايل لي؟ impact into the much larger volume of relatively immobile gas. هذني راح يأثرن على اليمن على الغازات الساكنة اللي موجودة بالايروي اللي ما تتحرك، وراح تخليها توصل للبيشنت causing them to move forward. تمام. 5 expiration is passive. يعني شنو الاكسبيريشن is passive؟ طلاب، من ننفخ الرئة بالشهيق، تمام، هي راح تفش تلقائيا من وحدها بفعل الالاستيك ريكويل. الاستيك ريكويل اللي يسموها قابلية يعني المطاطية مالت الرئة. من تنفخها، تمام، وتتوقف عن النفخ، هي راح تفش من وحدها. ليش؟ لأن هي بيها خاصية الالاستيسيتي يسموها. واضح؟ فلذلك الاكسبيريشن يكون باسف، يعني تلقائيا الرئة من وحدها تفش وتطلع الزفير. تمام. البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر اللي هو البيب occurs automatically at a respiratory rate of over 100 breath per minute. يعني إذا إحنا فتحنا respiratory rate أو frequency أكثر من 100 breath per minute راح يتولد بيب automatically، يعني تلقائيا راح يتولد positive and expiratory pressure إذا فتحت respiratory rate أكثر من 100 breath per minute. تمام. وإحنا قلنا فائدة البيب هو ضغط موجب في نهاية الزفير يخلي الحويصلات الهوائية تبقى مفتوحة وما تنكمش، وهذا الشيء راح يساعد على التبادل الغازي. واضح؟ Additional beep can be added by means of beep valve. إذا هذا البيب إحنا اللي هو automatic beep اللي تولد نتيجة إنه إحنا فتحنا respiratory rate أكثر من 100، إذا ما كفى، إذا شافوا ما كفى للبيشنت، ممكن إحنا نضيف additional beep can be added by means of beep valve. أكو صمام خاص بالبيب أقدر أنا أتحكم بالبيب وأخليه مثلا الرقم اللي أنا أريده. واضح طلاب؟ البيب هو قلنا البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر، الضغط الموجب في نهاية الزفير اللي يخلي الحويصلة الهوائية تبقى مفتوحة وما تنغلق. واضح؟ وهذا الشيء يساعد على التبادل الغازي. تمام. هذا هو الميكانيزم اوف اكشن. تمام. نيجي هسه هنا هاي الشاشة مال الجهاز اللي هو هاي فريكونسي. هذا هو البيك انسبيراتوري بريشر، هذا هو الريسبيراتوري ريت، هذا الانسبيراتوري تايم. قلنا نحدده بالنسبة المئوية من 20 إلى 50، الاي اي ريشيو منه. تمام. طلاب، برنولي، قانون برنولي اللي هو شو يقول إذا تحرك الغاز بتيوب يكون الديامتر مالته قليل، هذا الغاز راح يصير سرعته عالية. تذكرون الصوندة مال الماي اللي إذا خليت إصبعك على الفتحة مال الصوندة
شلون الماي راح يندفع بقوة؟ تمام نفس الفكرة. ايش راح يصير؟ راح يتولد ضغط سالب، تمام، وهذا الضغط السالب راح يخلي الغاز اللي هواء الغرفة الموجب ينتقل ويندفع ويا الجت غاز، تمام. فشوف هسه هنا بهاي الصورة، هنا ما مطبقين الفنتوري إفكت. الفنتوري إفكت هو نفسه قانون برنولي، تمام. هنا ما مطبقين الفنتوري إفكت. هنا شوف هذا التيوب مو ضيق ترى، هنا دايمتر مالته مو قليل. فايش قايل لي هنا؟ no venturi effect jet cannula unable to generate vacuum. يعني هنا ما دام الدايمتر هنا تمام مو سمول، ما راح يتولد ضغط سالب هنا. ليش؟ لان الحركه ما راح تكون سريعه. فبالتالي شوف هنا ايش قايل لي؟ not bag partially inflated، يعني انفخت بشكل جزئي. لذلك هنا ما نجحت فكرة الهاي فريكونسي جيت فنتليتر. واضح ليش؟ لأن ماكو فنتوري إفكت. ليش؟ لأن هذا الجهاز يعتمد بشكل أساسي على الفنتوري إفكت. تمام. نيجي هسه هنا بهاي الصورة. شوف هنا شنو مستخدم كانولة. شوف القطر مالته ايش قد صغير. سرعة الغاز راح تزداد بقوة. شوف شنو جايب وياه هواء الغرفة، تمام. ليش؟ لأن هاي المنطقة صارت عبارة عن ضغط سالب نتيجة زيادة السرعة العالية. منو قال هذا الحكي؟ برنولي. هو برنولي قال هذا الحكي، خلى الهواء الغرفة يدخل ويندفع ويا الجت غاز. وبالتالي شوف هنا complete bag inflation. تمام طلاب، هذا للتوضيح. هنا قال لي atmospheric gas molecules enter due to the vacuum generated by the high speed gas molecules delivered through the jet cannula. يعني يقول لك سرعة الغاز العالية ولدت هنا فاكيوم ضغط سالب، هي اللي خلت هواء الغرفة ينسحب وياه ويروح للبيشنت. هذا الشيء يسمونه فنتوري افكت. جهاز الهاي فريكونسي جيت فنتليتر يعتمد عليه بشكل اساسي، تمام. هنا الاكسبيريشن احنا قلنا باسف. هنا السرعة مال الجت غاز راح تولد هنا اكو يعني فراغ، تمام، يقدر من خلال البيشنت ينطي اكسبيريشن ويطرح الزفير، تمام. Problems in practice and safety feature. أول نقطة، بارتروما كان ستيل أكر. إحنا مو قلنا هذا الجهاز يقلل الفايدة مالته، يقلل البيك انسبيراتوري برجر أو البيك ايروي برجر، تمام. معناته راح يقلل من فرصة حدوث البارتروما، تمام. هنا ايش قايل لي بارتروما كان ستيل أكر، يعني لا زالت ممكن تحدث، بس ايش وقت؟ إذا فشلت عملية الإكسبيريشن، يعني الباسيف اكسبيريشن فشلت. ايش وقت هذا الشيء يصير؟ مثلا اذا صار انسداد مثلا او تضيق بالقصبات الهوائيه، يعني برونكو كونستريكشن، تمام. البرونكو كونستريكشن المريض من يريد يعطي زفير واكو تضيق، ما راح يخلي كل الهواء الزفير يطلع يعني للجو، وبالتالي راح يبقى الغاز يتجمع يصير له ترابنج، وهذا الشيء راح يرفع الضغط وممكن يسوي بارتروما، تمام. فايش قايل هنا؟ بارتروما كان still occur as expiration is dependent on passive lung and chest wall recoil. الاكسبيريشن قلنا باسيف ويعتمد على الالاستيسيتي مال اللنج والchest wall recoil، تمام. driving the gas out through the tracheal tube. واضح؟ راح تخلي هاي الخاصية مال اللنج والchest wall، خاصية المطاطية، راح تخلي الهواء الزفير يطلع خارج التراكيال تيوب، تمام. إذا فشل عملية الباسيف اكسبيريشن راح يبقى الغاز يتجمع وممكن يعني يتعرض البيشنت إلى بارتروما، تمام. النقطة الثانية، هاي بريشر 35 إلى 40 سنتيمتر H2O and system malfunction alarms are featured. فحتى إحنا يعني إذا البيشنت ارتفع عنده الضغط، فحتى نعرف إحنا إن الضغط داخل اللانجز مال البيشنت ارتفع، لازم نخلي الارم ينبهنا إن الضغط داخل الرئة ارتفع. فايش خلوا للأمان؟ خلوا هاي بريشر الارم اللي هو جد 35، إذا وصل الضغط 35 إلى 40 سنتيمتر H2O راح ينطي الارم، تمام، اللي هو منبه أو تنبيه. بعد إذا صار سيستم malfunction، يعني إذا صار
عطل بالجهاز همين راح ينطي الارم. تمام، خلص هذا النوع. نجي الى النوع الرابع اللي هو باج ان بوتل دبل سيركت انستيزيا فنتيليتر. طلاب هذا اكثر الانواع المستخدمه خاصه بصالات العمليات بالوقت الحالي. تمام. It has belows in a box design. احنا هذا ترى ماخذين عنه فكره يعني بالمحاضرات السابقه، هنا راح نشرحها بالتفصيل. المكونات مال الباج ان بوتل دبل سيركت انستيزيا فنتيليتر، اولا الدرايفنج غاز. اول مكون هو الدرايفنج غاز. الوظيفه مالت الدرايفنج غاز هو الغاز الضاغط، يسمونه كومبرسد غاز، اللي يدخل يجي باكسترنال سيركت يعني بتيوب خارجي، يجي يدخل الى داخل هذا المجال ويضغط على هاي يسموها بيلو. تمام. البيلو شنو موجود داخلها؟ فريش غاز فلو. الدرايفنج غاز يجي يكبس على هاي البيلو نتيجة الضغط مالته، راح يخليها تنكبس وتدفع الفريش غاز فلو للمريض. تمام. فهاي هي فائدة الدرايفنج غاز. بعد المكون الثاني عندي البيلو اللي هي هاي نفسها باللون الأزرق. تمام. بيلوز هاوسنج اللي هو نفسه هذا البطل. احنا مو قلنا هذا الفنتيليتر اسمه باج ان بوتل، البطل هذا اللي هو باللون البرتقالي. تمام. هو هذا يسمونه البيلوز هاوسنج او يسمونه البطل. سبول فالف. السبول فالف هو صمام خاص بالفنتيليتر يسمونه السيفتي، همين يعني ممكن يسمونه سيفتي فالف. هذا الصمام ينغلق اثناء الانسبيريشن، ينغلق وينفتح ايش وقت؟ اثناء الاكسبيريشن، حتى شو يسوي؟ يطلع الضغط الزايد. واضح طلاب؟ يسمونه سبول فالف. بعد درايفنج غاز اكزوست فالف. هذا الدرايفنج غاز احنا مو قلنا يجي منا من اكسترنال سيركت؟ تمام. يجي يدخل داخل هذا البوتل حتى يكبس وين؟ على ريسيرفر باج. زين، هذا شو وقت الحكي؟ اثناء الانسبيريشن. بالاكسبيريشن حتى هاي البيلوت ترجع تنفخ، تمام، حتى ترجع تمتلي بالفريش غاز فلو، لازم هذا الدرايفنج غاز يطلع لبرا. شنو الشيء اللي راح يخليه يطلع لبرا؟ درايفنج غاز اكزوست فالف. درايفنج غاز اكزوست فالف. تمام. هو موجود هنا، موجود بهاي الصورة. هذا هو اللي يسمونه بيلوز فالف، من هنا الدرايفنج غاز. تمام. يعني يخرج من هذا الصمام حتى يخلي هاي البيلوت تنفخ براحتها. تمام. بعد ايش عندي؟ ventilator hose and positive end expiratory pressure beep valve. صمام خاص بمن؟ بالبوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر اللي هو الضغط الموجب في نهاية الزفير. اقدر احدد من خلاله البوزيتيف اند اكسبيراتوري بريشر. تمام. النقطة الثانية belows assembly consist of rubber or latex free material. البيلوز مكونات البيلوز اول شيء بهاي البيلو، تمام، مصنوعة من مادة ربر مطاط او لاتكس فري in a clear rigid plastic enclosure. هذا اللي باللون البرتقالي اللي يسمونه بيلوز هاوسنج يكون كلير ريجيد. كلير يعني شفاف، ريجيد يعني صلب، بلاستيك مصنوع من مادة البلاستيك، وانكلوجر يعني اللي تكون البيلو داخل هذا البطل. تمام. Inside of the billows is connected to the breathing system. يعني هاي البيلوز من الداخل بمن متصلة؟ بالبريثنج سيستم حتى توصل فريش غاز فلو للبيشنت. Pressurized oxygen or air from the ventilator power outlet 45 إلى 50 PSIG اللي هي pound per square inch gauge اللي هي وحدة قياس ضغط. هاي طلاب is routed to the space between the inside wall of the plastic enclosure and the outside wall of the billows. شنو معناته هنا؟ هنا طلاب يقصد الدرايفنج غاز اللي هو نفسه pressurized غاز، لأن احنا قلنا شنو مكوناته؟ يا اما اكسجين يا اما هواء.
أو خليط من الأكسجين والهواء. تمام. فراح يجيني من الفنتليتر باور ايش قد يطلع الضغط مالته الدرايفنج غاز؟ من 45 إلى 50 باوند بير سكوير انش كيج. راح يجي وين؟ إلى السبيس اللي ما بين الانسايد وول اوف ذا بلاستيك انكلوجر، يعني هذا يسمونه الجدار الداخلي مال البطل نفسه، and the outside wall of the billows اللي هو هذا الجدار الخارجي للبيلو، يعني بين قوسين هنا راح يكون مكانه. تمام. راح يسلط الضغط على هاي البيلو ويخليها تدفع الفريش غاز فلو. The ventilator contains its own pressure relief pop-off valve اللي سميناه طلاب سبول valve. تمام. قلنا هذا الفالف ينفتح أثناء الإكسبيريشن، فأي ضغط زايد راح ينفتح هذا الفالف ويخلي الضغط الزايد يطلع، يعني هو اللي يسيطر على الضغط داخل السيستم. The pressure of anesthesia provider's hand is replaced by driving gas pressure that compresses the pillows. يعني عملية السكويز على الباق، احنا مثلا مو ننفخ للبيشنت بالهاي ريسيرفر باق، تمام، حتى نوصل اكسجين للمريض. فهاي العملية استبدلت بمن؟ بالدرايفنج غاز بريشر ذات كومبرسز ذا بيلوز. يعني يقول لك صار كل شيء كنترول، يعني تحكم اصطناعي، انه هذا الدرايفنج غاز هو اللي راح يجي يكبس على من؟ على البيلو ويودي الفريش غاز فلو للبيشنت. تمام. Driving mechanism to disconnect a pneumatic circuit within the vent that are separated by the bellows wall. طلاب احنا عندنا اثنين سيركت، واحد external circuit والثاني internal circuit. الاكسترنال سيركت هو وظيفته شنو؟ يجيب الدرايفنج غاز، واضح؟ يوصل الدرايفنج غاز الى داخل هذا البطل حتى يكبس على هاي البيلو، يسمونه external circuit. تمام. اما الانترنال سيركت هو يكون امتداد المن للبريثنج anesthetic breathing circuit حتى يوصل الانستاتيك غاز اللي هو غاز التخدير اللي هو فريش غاز فلو to the patient. واضح؟ فالاكسترنال سيركت خاص بمن؟ بالدرايفنج غاز. وظيفة الدرايفنج غاز يسلط ضغط على البيلو حتى تدفع الفريش غاز فلو للمريض. اما الانترنال سيركت راح يكون امتداد المن للانستاتيك بريثنج سيركت، وراح يوصل الانستاتيك غاز للبيشنت اللي هو فريش غاز فلو. تمام. ملاحظة مهمة: The valve of the double circuit will open when the pressure inside the below reaches 2 إلى 3 سنتيمتر H2O to vent the remaining expired gas inside the below. تمام. شنو المقصود بهاي الملاحظة؟ أثناء الإكسبيريشن طلاب، أثناء الزفير، أثناء الإكسبيريشن البيلو راح تنفخ بمن؟ بهواء الزفير، فأكو صمام اسمه بيلو فالف. هذا الصمام راح يخلي الضغط الزايد داخل البيلو يطلع. تمام. فإذا وصل الضغط داخل البيلو 2 إلى 3 سنتيمتر H2O راح ينفتح ويطلع الاكسبيريشن غاز الزايد. تمام. شوف to vent the remaining expired gas inside the below. تمام. الأنواع مال البيلو طلاب عندي نوعين مهمات. أول نوع يسمونه ascending billows يعني standing، والنوع الثاني هو descending billows سموه hanging. standing يعني اتجاهه للأعلى، hanging يعني اتجاهه للأسفل، يعني كأنما يسمى يعني متدلي يعني للأسفل. تمام. billows type determined by billows direction during expiration. احنا على أي أساس قلنا النوع الأول هو ascending billows standing و descending billows hanging؟ على أي أساس؟ على أساس ال direction during expiration. يعني أثناء الزفير إذا كان اتجاه البيلو للأعلى سموه ascending، أما إذا كان اتجاه البيلو أثناء الإكسبيريشن للأسفل سموه descending. تمام. الاسcending billows اللي هو الستاندينج، ايش قال لي هنا؟ ascend during expiration. تمام.
هاي البلوز اثناء الاكسبيريشن هاي راح ترتفع للاعلى. تمام. ascend during expiration. تمام. with descending billows descend during expiration، يعني راح اثناء الاكسبيريشن تنزل للاسفل. فعلى هذا الاساس اتجاه الاكسبيريشن راح نحدد نوع البلوز. تمام. هنا ايش قايل لي؟ disconnection won't full. disconnection will not full. يعني شنو معناته؟ يعني اذا صار disconnection بالسيركت هاي البلو ما راح تمتلي. واضح؟ يعني اثناء الاكسبيريشن شوفها ما تنملي. فهذا الشيء ممكن ينطيني دلاله على وجود شنو؟ disconnection. زين. اما الديسندنج بلو بالديسكونكشن will continue movement، يعني راح تستمر بالحركه. يعني حتى لو صار disconnection هي راح تتحرك للاعلى وللاسفل. اللي يحركها للاعلى من هو؟ الدرايفنج غاز. واضح؟ يعني هسه هاي descending billows اللي يحركها للاعلى منو؟ درايفنج غاز، يضغط عليها ويحركها. زين. ومن اللي يحركها للاسفل؟ الجرافيتي، الجاذبيه مال الارض هي اللي تنزلها للاسفل. فممكن صاير ديسكونكشن وانا ما ادري بيه. ليش؟ لان من باوع للبلو اشوفها جاي تصعد للاعلى وتنزل للاسفل. واضح؟ فهذا راح يكون خطر هذا النوع اللي هو descending below. الاسcending below هو اكثر امان. ليش؟ لان اذا صار ديسكونكشن ما راح يمتلي. will not full. تمام. اما الديسندنج لا، راح يكون هذا النوع خطر. حتى لو صار ديسكونكشن راح يستمر بالحركه للاعلى وللاسفل. اللي يحركه للاعلى هو الدرايفنج غاز، واللي يحركه للاسفل هو جاذبيه الارض. تمام. ننتقل الى الكترونيك كنترول بوكس. The component in modern anesthesia ventilator، المكونات مالته اولا different mode، يعني ventilator أجهزة التنفس الاصطناعي الحديثة بها مختلف المودات التهوية أو مودات التنفس، مثلا CMV مود، Assist Control مود، SIMV. تمام. Pressure Support. هذين كلهن المودات حسب حالة البيشنت يختارون مود ويوصلونه للبيشنت. تمام. بعد شنو بوايد رينج من التايدل فوليوم، يعني شوف هسه هنا تايدل فوليوم من 0 إلى 1500 مل. تمام. فيعني رينج عالي هذا. ايضا موجود للبيدياتريك فيرجن with a range of 0 إلى 400 مل، هم موجود. يعني اكو فنتليتر خاص بمن بالاطفال يوصل تايدل فوليوم يكون من 0 إلى 400 مل، اقدر احدد. تمام. ريسبيراتور ريت او اوف فريكونسي هو 6 إلى 40 بريث بير مينيت. الاي ريشيو همين اللي هي نسبة الشهيق الى نسبة وقت الشهيق الى وقت الزفير. and alarm system، وهمين بي يعني تنبيهات في حال إذا صعد الضغط، زاد البيك inspiratory pressure، إذا قل التايدل فوليوم، إذا صار disconnection، إذا صار عطل. كل هذني يعطيك alarm، يعني منبه. تمام. breathing circuit problems and hazard، مشاكل البريثنج سيركت والمخاطر. أولا disconnection، وثاني مشكلة الليك. يعني البريثنج سيركت اللي هي دائرة التنفس يا أما يصير بها disconnection يعني انفصال. تمام. مثلا انفصال من جهة المريض يعني عن الاندوتراكيال تيوب، أو يصير انفصال عن مثلا من جهة عربة التخدير. تمام. فهذا الديسكونكشن يعني ما راح يوصل أكسجين للمريض، والمريض بالتالي راح يختنق. فهاي مشكلة. المشكلة الثانية هي الليك، يعني ممكن احنا ما رابطين السيركت بشكل يعني محكم. تمام. أو هو سيركت بثقب معين هو يطلع من خلال الغاز. تمام. فهذا راح يقلل من كمية التايدل فوليوم اللي تروح للمريض، وممكن المريض يعاني من نقص تهوية. تمام. اثنين بيلو assembly problems، مشاكل البيلو مشاكلها يا اما ليك or hole in the billows. تمام. can cause a high pressure. تمام. هاي البيلو اذا صار مثلا ليك بيها يعني تسريب، او مثلا صاير بيها ثقب. تمام. هذا الشيء راح يسبب ضغط عالي. ليش؟ لان البيلو احنا قلنا شنو يضغط عليها؟ درايفنج غاز. الدرايفنج غاز ايش قد الضغط مالته؟ قلنا الضغط مالته 45 الى 50
PSIG، هذا كلش عالي بالنسبة للمريض، تمام، كلش ضغط عالي، تمام. فإذا صاير هنا هول بالبيلوز، هذا الضغط راح يدخل للبيلو، تمام، وممكن وين يروح؟ يدخل للأنستاتيك سيركت اللي يروح للمريض ويسوي له باروتروما قبل، يعني بدون أي مجال، قبل باروتروما، لأن هذا الضغط كلش عالي، تمام. الباروتروما شارحها هنا injury resulting from high airway pressure، يعني الضغط إذا كان على الأيروي كلش عالي راح يصير باروتروما، يعني injury، تمام. control assembly problems، مشاكل شاشة التحكم مال الفنتليتر، يا اما الكترونيك فيلير او ميكانيكال فيلير، تمام. الكترونيك فيلير يعني مثلا اني احدد مثلا تايدل فوليوم 500 مل، بس هاي المعلومة ما جاي توصل يعني للبيلو، واضح؟ فهذا الشيء يسمونه الكترونيك فيلير. زين، الميكانيكال فيلير مثلا الدرايفنج غاز، مثلا الصمام مالته اللي يوصله للمكان السبيس اللي يضغط بيه على البيلو يكون عاطل هذا الصمام، تمام. فهذا الشيء يعرض الفنتليتر الى ميكانيكال فيلير، اللي هو يعني مثال عليه قلنا عدم وصول الدرايفنج غاز، تمام، نتيجة اكو عطل بالصمام اللي يدخله اللي هو هذا. اذا صار عطل هنا، تمام طلع، اذا هذا الدرايفنج غاز يجي منه يدخل، فاذا اي عطل بهاي المكان اللي هو هذا الصمام راح يصير ميكانيكال فيلير، تمام. malfunction of the ventilator pressure relief valve can cause two problems، اللي هو نفسه السبل فالف. سبل فالف اللي خاص بالفنتليتر راح يسبب لي مشكلتين، اذا صار بي عطل راح يسبب لي مشكلتين. المشكلة الأولى يا ما يصير sticking of the valve، يعني الصمام هذا يلتصق، وإذا التصق يعني معناته راح ينغلق بشكل تام، واضح؟ وبالتالي الضغط الزايد ما راح يطلع خارج السيركت، وإيش راح يصير داخل السيركت؟ abnormally high pressure، يعني ضغط كلش عالي، وهذا الشيء أكيد راح يعرض البيشنت إلى باروتروما، تمام. incompetence of the valve معناته هي عكس النقطة الأولى هاي، إذا sticking معناته راح يلتصق وراح ينغلق تماما. incompetence of the valve معناته صمام ما جاي ينغلق بشكل جيد، واضح؟ ف airway pressure is inadequate، ليش؟ لأن راح يبقى مفتوح ما راح ينغلق بشكل جيد، فراح يبقى الهواء يتسرب، تمام، مستمر بالليك، وهذا الشيء airway pressure راح يكون inadequate، غير كافي للمريض to vent the patient، وهذا الشيء راح يعرض البيشنت إلى hypoventilation، يعني نقص تهوية. هاي النقطة عكس هاي النقطة، يا ما يلتصق تماما ويخلي الضغط ما يطلع، الضغط الزايد، ويعرض البيشنت إلى باروتروما، أو يبقى مفتوح باستمرار، وهذا الشيء راح يكون يسوي ليك، يعني تسريب، والأيروي بريشر راح يكون غير كافي للبيشنت، وبالتالي hypoventilation يعني نقص تهوية. Problem in practice and safety feature. أول نقطة positive pressure is the standing billows causes beep of 2 إلى 4 سنتيمتر H2O. الضغط الموجب بالستاندينج بلوز اللي هي اللي تصعد للأعلى أثناء الإكسبيريشن راح يولد، الضغط الموجب راح يولد positive and expiratory pressure مقدار 2 إلى 4 سنتيمتر H2O، وعرفنا شنو فائدة البيب، تمام. هذا وين؟ ركز بالستاندينج بلو، ستاندينج يعني الاسندينج الصاعدة أثناء الإكسبيريشن. النقطة الثانية الاسندينج بلوز collapses to an empty position and remain stationary in case of disconnection or leak. هاي المعلومة قلناها، إذا صار disconnection بالسيستم أو صار leak، الاسندينج بلو راح collapses يعني راح تفش، وكأنما تاخذ وضعية كأنما هي فارغة empty position، وتبقى ثابتة ما تتحرك، واضح؟ فهذا الشيء راح يعطيني دلالة على شنو؟ إنه صاير disconnection أو leak. زين، والdescending billows hangs down راح تنزل للأسفل to a fully expanded position، تمام، راح تنزل للأسفل كأنما هي ممتلئة، يعني تبين لك كأنما هي ممتلئة full expanded position in a case of disconnection and may continue to move almost normally in a case of leakage، تمام. يقول لك حتى لو صار leakage أو disconnection هي راح تستمر بالحركة.
ليش؟ لأن اللي راح يرفعها للأعلى هو الدرايفنج غاز، واللي راح ينزلها للأسفل هي الجاذبية، الجرافيتي. فهذا الشيء يعني أنا لما أجي أباوع عليها يعني أشوفها تتحرك، يعني أنا ببالي إنه هذا الشيء طبيعي، لأن هي جاي تدفع فريش غاز فلو، جاي تاخذ اكسبيريشن مال بيشنت. تمام. بس هو ممكن بأي لحظة صاير ديسكونكشن وأنا ما أدري بيه. فاللي راح يكون أكثر أمان هو الاسندنج بلو. أما الديسندنج بلو لا، راح تكون خطرة. تمام. ليش؟ لأن إذا صار ديسكونكشن راح تستمر بالحركة، وأنا عبالي المريض جاي يوصل له أكسجين وجاي يطلع اكسبيريشن. تمام طلاب؟ طلاب لحد هاي الصفحة بقى عندي نوع واحد اللي هو بستون درايفن. إن شاء الله نكمله بالآخر جزء من محاضرة الميكانيكال فنتيليتر. إن شاء الله تكونون استفاديتوا من المحاضرة، وأي سؤال تقدرون تسألونه بالقناة إن شاء الله أقدر أجاوبكم عليه. ويا رب كل التوفيق، مع السلامة.